سلام خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير تكونوا ان شاء الله كلكم بخير وعلى خير. صراحة في هذه الاونة الاخيرة كاين بعض الناس، يعني ماشي بزاف ولكن شويه، ولكن كنشوفوا هنا يعني هذا الدعم الاجتماعي كيتقطع عليهم لعدة اسباب، وخصنا ضروري هنايا نعرفوا شنو هما هاد الاسباب هادو، ونعرفوا اننا ضروري ما خصنا نعالجوهم قبل ما يتقطع علينا هاد الدعم هذا. اول حاجه، الا بغيتي ان الدعم ديالك تبقى دائما انك تستافد منه، هنا ضروري تكمل الفيديو من الاول حتى الاخر باش انك تعرف شنو هما الاسباب اللي انهم كيقصيوك من الدعم الاجتماعي. هما الا جيتي تشوف واحد الاسباب اللي بديهية والاكثريه حنا كنا قلناها، ولكن هنا كاين البعض انه ما تيردش ليها البال. اول حاجة هو العنوان ديال الاسره، بحال مثلا نتوما مقيدين خمسة الافراد او اربعة الافراد، خاصكم كاملين باربعة ولا بخمسة يكون عندكم عنوان موحد، يكون عنوان واحد في la carte nationale ويكون حتى في المنصه. المنصة كنقصد بها السجل الاجتماعي والسجل الموحد، يعني سجل السكان. هنايا تزادوا عده اشياء، يعني حتى الاطفال حتى هما النيت خاص يكون عندهم نفس العنوان اللي عندكم نتوما، بالرغم انهم ما عندهم لا la carte nationale ولا والو، ولكن في الابحاث ديالهم كيعرفوا هذاك الطفل راه ولدك، كيف ما كنعرفوا حنايا السجل الاجتماعي والسجل السكان، يعني جامع كل اسره بوحدها. يعني يمكن لهم une fois retaper وطلع ليه الحالة المدنية ديالك كامل، واش هذاك الفرد اللي مدخلو معاك واش ولدك ولا ماشي ولدك. حيت في الاول ديال هاد الدعم الاجتماعي كانوا الناس كيدخلوا معاهم افراد ماشي من العائلة ديالهم. دابا حاليا زادوا واكدوا على واحد الحاجة اللي هي العنوان، خاصك الاسرة كلها يكون عندها عنوان واحد. ما يمكنش انك انت ساكن في هذا العنوان وتجيب معاك واحد الشخص واحد اخر وتدخلو معاك. هاد القضية هادي راه ما بقاتش. وهنا الا بغيتي ما طيحش بزاف ديال المشاكل اللي كانوا وقع فيهم الناس في شهر 9، اللي هو الرقم ديال مسار. وهذا الشيء كامل يعني كنا تكلمنا عليه في فيديوهات سابقه، ان الرقم ديال مسار خاص ضروري تدخل الرقم ديال ولدك ولا ديال ولادك كاملين، باش ان ملي يكون شي دعم انك تستافد انت الاول، ما تجيش عاوتاني. كاينين الناس اللي في شهر 9 كاين اللي استافدوا من الاول، يعني من الدفعة الاولى ومن الدفعة الثانية. بخلاف ذلك هنا كاين واحد الافراد اخرين انهم كاع ما استافدوا كاع. علاش؟ لانهم ما دخلوش الرقم ديال المسار. وهذا يعني واحد الحركة اللي هي بسيطة ولكن كان المفعول ديالها قوي وقوي بزاف. كاين الاسر هنا اللي كانوا انهم تلغاو من الدعم هذا، غير واحد الفئة هنا اللي قليله. حاليا غتقلب غتدخل، ولا كنتي لا غتسجل اول مرة، ضروري الرقم د مسار ديال ولادك كاملين انك تدخلهم. وهنا لربما يقدر يعني في الاشهر القادمة ان يكون واحد الدعم، لما لا، يقدر هنايا يكون واحد الدعم لهاد الابناء هادو، يعني ماشي غير الدخول المدرسي، يقدر يكون دعم واحد اخر، لان هنا جميع الاحتمالات انها وارده. كيف ما شكون اللي كان تيقول هنايا غادي يكون داك الدعم ديال الدعم المدرسي؟ حتى واحد شحال هادي ما كانت عنده واحد الفكرة ديال الدعم هذا، احتاج والاكثريه فيه هنايا استافدوا. وهنايا حبذا لو ان مرة مرة اننا ندخلوا نتاكدوا من المنصة ديالنا، نعرفوا شنو فيها وشنو ما فيهاش، نشوفوا الرقم ديال المسار، نشوفوا الحالة واش الحساب انه مفعل بالخضر ولا لا، نتاكدوا من الرقم ديال الرقم ديال البنكه هو النيت، نتاكدوا منه واش صحيح ولا ما صحيحش. ويعني في المنصة بالنسبة هنا للاطفال المتمدرسين كياخذوا 200 درهم للواحد، وعاد الفلوس ديال الدخول المدرسي هذه كنا حنايا ذكرناها. وحاجه مهمة هي الحالة العائلية، هذه هنايا الاكثرية هنا يقدر انه يكون وقع في هذه القضية هذه. الحالة العائلية، الافراد اللي كيتقيدوا بحال مثلا رب الاسرة انه تيتقيد، ولكن هنا كيقيد معاه الناس اللي داخلين معاه، مثلا ولادو، كاع الافراد اللي ساكنين معاه في الدار. هنا كاين افراد راه منهم يعني بزاف ديال كل واحد وشنو عنده، كاينه مطلقه ولا كاينه ارملة، ولا كاين بالنسبة للاشخاص اللي مقيدين كاملين في دقه واحدة. خاص ضروري هنا يشوف المراة، بحال مثلا بنته الا كانت مطلقه يدير انها مطلقه، كانت ارملة يدير انه هذيك البنت انها ارملة، او ان مقيده بوحدها هي ومقيده مع ولادها، عندها ثلاثة د الاولاد ولا جوج ولاد ولا اربعة د الاولاد، ملي تجي تقيد وتدخل مع ولادها انها دير واش مطلقه ولا ارملة. هنا كلا يقول لي علاش زعما راه ما كاينش الفرق. لا، هنا كاين واحد الفرق كبير وكبير بزاف. وهذا الفرق هذا ديال دير واش ارملة ولا مطلقه. هنا انا نقول لكم شنو هو الفرق ديالو. بالنسبة هنا للارمله، ضروري ومؤكد خصها تاخذ الدعم ديال الارامل، يعني ديال الاطفال ديالها، شحال عندها ديال الدراري، وتقريبا هنا يمكن لها توصل حتى ل 350 درهم، 350 درهم. هادشي علاش انا تنقول لكم ضروري الارامل، بالنسبة هنايا للارامل وبالنسبة للمطلقه وبالنسبة يعني لهاد الجوج هادو خاص ضروري. او مثلا مطلقه وعندها ولادها، وهنا كيتفرض عليها ضروري انها تجي هنا. خصهم ضروري يدخلوا الرقم المعرف ديالهم اللي تقيدوا به اول مرة في المقاطعه. هذاك الرقم اللي كيعطيوك في المقاطعه، هذاك هو المعرف ديالك. يعني هنا كل شخص او كل مغربي خاص ضروري يكون عنده الرقم المعرف ديالو، لانه هو باش انهم كيتقيدوا في السجلات الاخرين وباش انهم تعرفوك واش انك انت يعني مستافد ولا ما مستافدش. وهنايا هاد الحالة اللي كنأكد عليها، خاص هنا هاد المستفيدين الثانيين ضروري انهم يديروا الحالة ديالهم، بحال مثلا متزوج او دير متزوجه، هذا اللي غيكون في رب الاسره. ولكن الناس اللي تابعين ليه حتى هما خصهم يديروا هاد الخاصية هذا، واش انها المراة انها ارملة وعندها الدراري. الا كانت ارملة دير انها ارملة ودير الاطفال اللي عندها، يعني حتى هما تقيدهم. وهنا ملي غتقيدهم راه خاص ضروري الرقم ديال المدرسه، الرقم ديال المسار، خاص ضروري انكم تدخليه يعني في المنصه، حيت لما دخلتيش الرقم ديال المسار في المنصة راه ما يمكنش. خص ضروري يعرفوا ان داك بنتك ولا ولدك انهم تيقراو. شحال ما كان العدد ديالهم، غتاخدي الرقم ديال المسار ديالهم من المدرسة وغتلقايه عندهم وغادي تدخليه يعني في المنصه، باش حتى كان هنا مستقبلا كان شي دعم زائد هنا يستافدوه من الاولين، بلا ما تبقاي تقلبي عاوتاني او انك تبدا تقلب على الرقم ديال المسار ديال ولادك. لان انا علاش كنعاود هذه النقطة هذه؟ اللي كنشوف بزاف ديال الناس هنايا يعني تينساو الرقم ديال المسار، ما تيقيدوش الرقم ديال المسار. وهذا الشيء كامل اللي لاحظناه هنايا في شهر 9، كانوا الناس بزاف، لقيت بزاف ديال التعاليق ديال الناس انهم تيقول لك انا ما قيدتش الرقم ديال المسار ديال ولدي. هنا جاب الله كانت ديك الدفعة الثانيه، جاب الله كانت الدفعة الثانيه، ما كانتش غير دفعه وحده. تصوروا معايا دابا نقولوا كانت دفعه وحده، كاع الناس اللي مدخلينش رقم المسار ديالهم هنايا غادي يكون ديك الساعة انهم كيف ما تنقولوا هزوا الماء، يعني ما غياخدوش ديك الدفعة ديال الدخول المدرسي. اللي استفد غيكون استفد في الاول، ولكن العكس ديال هذه المرة هذه، انا الناس اللي ما استفدش في الدفعة الاولى دخلوا الرقم ديال المسار واستافدوا في الدفعة الثانيه. وبالرغم ذلك كاينين بزاف ديال الناس كنلقى عندهم بزاف ديال المشاكل، وكل شخص هنايا ومشكل ديالو. انا هاد المشاكل هادو دائما كنحلهم في واحد الفيديو اللي تيكون قصير، وباش الناس كاملين انهم يفهموا هذاك المشكل اللي وقع، وانهم يحاولوا انهم يعني يستغلوا ديك الفرصة ويستغلوا هذاك المشكل ويقدروا انهم يعني يجتنبوه. وهنا واحد الحاجة واحدة اخرى نزيد ناكدها بالنسبة هنايا للمطلقات وبالنسبة للارامل. هنا ملي تكونوا تقيدتوا ولا عاد غادي تقيدوا، خاص ضروري تقولوا لهم انكم مطلقات او ارامل، ضروري ومؤكد، ضروري ومؤكد. علاش هنا؟ حيت هنايا الا ما ديكلاريتش انك مطلقه او ارملة وما جبتيش يعني وثيقة بانك مطلقه او ارملة، هنا ضروري غيطلبوا لك المعرف ديال الزوج. وهذا واحد المشكل اللي مشكل كبير وكبير بزاف، لان كاين هنا بعض المرات نمشيو حنا غير الفئة ديال المطلقه. بالنسبة هنا للمطلقه، كاين بعض المرات تكون واحد الخصام ما بينها وما بين الراجل ديالها، يعني هنا ما غيبغيش انه يعطيها الرقم ديال المعرف ديالو باش انها ديكلاري بانها مطلقه من هذا الشخص هذا. هنا خاصك une fois ملي تبغي تقيدي تقول لهم انا مطلقه، حتى لا كاع يعني وصلوا معاك بزاف د الحوايج، غتجيب لهم الوثيقة ديال الطلاق وغتوريها لهم، غتقول لهم ها انا مطلقه ولكن ها الوثيقة انا باش طلقت، باش هنا يعني تجتنبي. كاين بعض المرات تكون واحد الخصومات ما بين الراجل والمرأة، بالرغم ان كاينين الدراري. هنا تيبغي الراجل كيدير هو يكون رب اسره وكيبغي يدخل مع ولادو، ولكن خصنا نعرفوا هنايا شكون المحتضن ديال دوك الاطفال. المحتضن ديال هذوك الاطفال. هذا الاغلبيه، يعني الاغلبية كيف ما كنشوف في المغرب ضروري كتكون هي المراه هي المحتضنه الاولى للاطفال ديالها، وبهذا انها يعني كتشد يعني هذا الدعم هذا التكميلي باش انها تساعد دوك الاطفال هذوك وتساعد راسها هي، لان كنعرفوا المعيشة واحد شي شوية انها ولات زايدة واحد شي شويه، يعني خاص ضروري ان حتى الفلوس اللي غتشدهم، لانها غتشد فلوس ديال الولادة تقريبا المجموع كامل يقدر يوصل 350 درهم زائد ديك 500 درهم اللي كتاخذ ديال الدعم. اللي صراحة انها تقدر تعيشها هي ولادها واحد الفترة اللي هي محددة، والحمد لله. الخوت هنا تيكون سال الفيديو ديالنا، ما تنساوناش من لايكات ديالكم، partage ديالكم، وكيف ما كان وعدكم دائما ان شاء الله فيديو جديد مع 7:30. ما تنساوش الاخوان انكم تخليو لي التعاليق ديالكم، راه كنجاوب عليهم كاملين وكنديرهم في واحد la vidéo قصير باش الناس بزاف انهم يستافدوا. وما تنساوش الاخوان الاشتراكات في القناة، الاشتراكات، لان كنشوف بزاف ديال الناس هنا كيتفرجوا، عندي واحد النسبة كبيرة كيتفرجوا ولكن غير مشتركين. واسمحوا لي اذا طولت عليكم، والسلام عليكم.